للمسلمين، وهذا يوم يذكر التضحية. إبراهيم عليه الصلاة والسلام إذا أمره الله بذبح إسماعيل عليه السلام، وقد جاء في القرآن هذه القصة. قال تعالى: فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلم وتله للجبين تزلزلت قلوبنا أهل السماوات والأرض، وتنزل الملائكة بالدعاء والتكبير والتسبيح، وقالوا إلهنا ومولانا ارحم هذا الشيخ الكبير وهذا الطفل الصغير يا أرحم الراحمين. قد جاء في الحديث الشريف قال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم: هذه الجميع إن صلاة نسوكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، وقولوا اللهم لا تجعلنا في هذا اليوم المبارك ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا بلاء إلا رفعته، ولا ضر إلا هديته، ولا دين إلا قضيته. أنت يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وانصر عبادك المؤمنين على قوم الكافرين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي أنار قلوب عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاعا لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي ومربي الكلام الذي بعث معلما لهداية الناس كافة في العالم كله ليخرجهم من الظلمات إلى النور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. يا أيها الخلة أمرنا بالصلاة على النبي المحترم بقول الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي العالي إلى صراط المستقيم، وعلى آل محمد كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم على سيدنا أبي بكر الصديق بن أبي قحافة صاحب النبي في الغار، وعلى سيدنا عمر بن الخطاب الفارق بين الباطل والصواب، وعلى سيدنا عثمان بن عفان شان القرآن، وعلى سيدنا علي بن أبي طالب أسد الله وأسد رسوله. اللهم وعلى الستة الباقية من العشرة المبشرين بالجنة. وصل وسلم يا مولانا على جميع أزواج نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى سيد الشباب أهل الجنة الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى بدعة كسر رسوله رسول السيدة نساء أهل الجنة فاطمة رضي الله تعالى عنها، وعلى عبد المكرمين أبي عمر بن الخطاب